La la la. Monsieur le beau gosse حنفي، اليوم فيها واقيلا دراهم. اليوم يقدر ال musicien يقول انا musicien وما يشري خيو تاع guitare. يا خويا صاحبي، والله العظيم تقولش تشموا هذيك la fin du mois، ها تبداو تقول يا خلاص نخلصكم نخلصكم، عندي كلمه والله العظيم، اصبروا خلاص. راجل اختي العزيز. يما. قريب l'exposition تاع طنابر والخيط خلاص لي. على بالي، خلاص الخيط خلاص لك، لازم نشري لك الخيط. شوفي، انا نعرف واحد صاحبي directeur تاع واحد دار الشباب يتهلا فيك، ديري تماك وديري مانيش عارف كيفاش، بيعي اشري ديري باش عارف كي l'exposition خلاص. لهلا توصلك. يوصلك انت يا واحد العقرب. السلام عليكم استاذ حنفي، اسمح لي بصح في la radio عندي 3 شهور مازال ما خلصونيش، وانت عندك 6 شهور مازال ما خلصنيش، لازم تخلصني. خلاص ها حفظتها، الله لا تقول شي مش عارف. هيا ريح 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 ريح، نخلصك نخلصك يا وليدي، خلاص c'est bon خلاص يا اخي، قلت لك عندك كلمه عندك كلمه. هيا اخدم على روحك. oui صبيحه، اه يا صاحبي نتجوزك مرتي، هيا ترى هذه بركه والله، ها والو الخدامين برك، اه راح نخلصهم. اه واش كاين؟ وشنو ها cadeau؟ واش من cadeau؟ وشنو ال cadeau؟ كيما تفهمنا نجيب لك واسمو حبيبات هكذايا، ها ايه الورد وقرعه ريحه. وشنو la Turquie par avion؟ انا قلت لك كنت ماشي مليح. خلاص ندبر راسي، خلاص خلاص ندبر راسي، خلاص نكسر راسي كاع، والله العظيم نكسر راسي نكسر راسي. هاي هاي يا حنفي حنفي، هيا حنفي. اختي اختي توخذت في راجلها. حنفي راك تخدم نتايا؟ هاي. نوض نوض على راسك نوض. Un deux test. يا الحمد لله افتح عينيه، صبر وعاود تغاشى. ها استاذ حنفي، استاذ حنفي، شكون انا؟ اه بابا. يا حلا بابا. بعد بعد بالك انا يعقلني. شوف هو حنفي، شكون انايا؟ خالتي زليخه. اي على راجل اختي. يا دكتور، كيفاش دوكا الحاله تاعو؟ الحالة تاعو خطيرة برك، خطيرة برك، هذا ما كان، خلاص معليش خلاص خلاص. والشهريه كيفاش؟ لازم شهر ولا شهرين باش تولي له la mémoire. آه. سمحوا لي، عام ولا 3 سنين. آه. Un deux test، خليه يتيستي هو يعرف. لا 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 لا، حبسوا، قلت يا رجال. بابا اعطيني شي بالو. اسمح لي وليدي حنفي، ما عنديش دراهم. اروح اروح اروح، هاوليك طنيبر هاوليك. النبار. اي مال الحزيزه، دوك واش نديرو؟ شوفوا، انا راني خممتها، malgré ما نحبش حنفي، بصح باش ولاو الناس يقولوا راجل صبيحه خرف وهو صغير، لا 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 لا، لا. لازم نكوتيزيو. بصح علاش نكوتيزيو؟ باش نداووه. déjà انا نبدا الاولى، ها نمد يا اختي. استاذ ياقوت، ياك على بالك بلي انا نحبك. وشنو؟ تسمى نحب استاذ حنفي، نموت عليه. ها واش قعد لي من la paie كاع نمدهولك، خلي لي غير هذه حق l'essence برك. بابا بالو. عملي هالكون ها. هيا انتوما كاني ولا راكم حابين directeur جديد؟ الياقوت حنفي ما بان ولا واحد صحيح. شوفي عندك راي كلش. باقي واش راك دير؟ تبعني. اه. دير فيها confiance. OK. نعطيك دراهم كاع خدمناهم في الليل. على بها كل يوم صباح نصيب ال machine سخونه. فمك. يا كوارت. جيب لهنا زيد. خليه يستاهلهم استاذ حنفي. عمي البوليس تخدموا منيح في الليلة. Un deux test allez. راني نحسب دراهم. وشنو؟ والو، oui قلت لي نروحو la Turquie، خطيك من la Turquie. شبيك؟ ودبرت واحد ال plan هايل، وعلى بالك شنو؟ Un endroit magnifique. اوتيل 5 étoiles. وشنو؟ ديك ريو جانيرو. وين تديني؟ واد الهيو.